السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، مرحبا بكم بنياتي في فيديو جديد اخر. وتحيه كبيره للمشتركين القدامى والجدد في الوسط، كلكم اللي تنتموا لاسره لاله بهيجه، مرحبا بكم والف مرحبا. واللي غيشوف الفيديو باقي ما اشتركش يشترك ويفعل الجرس ويكتب لي واحد الكومونتير. وشكرا بنياتي كلكم خارج الوطن وداخل الوطن، كنسلم عليكم كامل، كنقول لكم التحيه وعيدكم مبارك سعيد ويدخل عليكم بالصحه والسلامه. اليوم بنياتي تحت طلب المتتبعات عندي وصفه للتسمين، يعني لزياده الوزن. كاينه واحد البنيه بغات لزياده الوزن، قالت انا نحيفه بزاف جدا وبغات تزيد في الوزن ديالها بنياتي. وهاد الوصفه غنعطيها لهاد بنيتي اللي طلبتها، وبنياتي كامل المتتبعين اللي محتاج هاد الوصفه من بنياتي ووليداتي وخوتي كلكم. ما كنستثني حتى احد، كلكم وليداتي وبنياتي وخوتي كلكم. مرحبا بكم كلكم في الفيديو ديال لاله بهيجه. اليوم بنياتي جبت لكم واحد الوصفه هائله ديال زياده الوزن من داك الشيء. وهاد البنت اللي كتقول لك انا نحيفه وخليت ما درت وما زادش في الوزن، يعني زياده الوزن راه كتكون بالماكله. اولا كيقولوا هما كيقول لك اللحم كيدخل من الفم، يعني اذا كنتي خصك تاكل يا بنيتي مزيان، تاكل واللي باغي يزيد في الوزن. يعني كان عنده ثلاثه، حنا عندنا ثلاث الوجبات كنديروها في المغرب. نتويا هاد مولات النحيفه ولا النحيف الجسم ما خاصش يدير ثلاثه الوجبات، خاصو يدير سته الوجبات في النهار، ما خاصوش يدير ثلاثه. هو خاصو يكون ما بين الوجبه والوجبه، خاصو ياكل اي حاجه بانت ليه ياكلها، ما يعرف حتى حاجه وياكل الماكله اللي هي اللي كتسمن، يعني الماكله اللي هي وياكل، حيت هو الانسان اللي كيكون نحيف ما كيكونش عنده الشهيه. وغنقول لكم بنياتي خاصها تكون عندكم هاد الوصفات اللي غنعطيكم ديال فتح الشهيه، ماشي هي اللي التسمين. عاد تقولي غناكل هاد الحاجه ولا غناكل هاد الحاجه راه غنولي سمينه، لا، هادو غير مجرد كتفتح لكم الشهيه. نتوما خاصكم تاكلوا اللي بانت لكم تاكلوا، ما تعافوا والو، كولوا. واولا هاد البنيه اللي هي نحيفه تشوف دير تحاليل، تشوف اشنو المشكل عندها، واش عندها مشكل ديال عسر الهضم، باش تعرف عسر الهضم عندها. يعني في البراز ديالها، يعني الماكله اللي كتاكلها كتحطها، يعني ما عزكم الله كما هي. مثلا كانت الخيز ولا كانت البطاطا كتحطها كما هي، يعني ما تهضمتش، ما تحولتش، ما تحيدوش من الفوائد ديالها. هذه كتعرف راسها عندها العسر الهضم. هذا اللي كيكون عنده عسر الهضم وخا ياكل بالليل والنهار راه ما كيغراتش. وكاين ثاني الانسان اللي عنده السينتا ولا عنده الحنيشات صغار، حتى هما واخا ياكل بزاف كيما قد ما كان راه كياكلوا معاه، راه ما كيخليوش يغلط. وكاين الناس اللي عندهم تقليقه لي ستريس هما كيخليو كاين الانسان اللي عنده لي ستريس سبحان الله العظيم كيسدوا عليه الشهيه وما كيخليوش ياكل. وكاين اللي عنده الاستريس تياكل وتيغلط ويسمن اكثر من الزياده. دوكا بلا ما نطول عليكم بنياتي غنقول لبنياتي وليداتي الوصفه هذه الاولى، لان كنقول لكم وصفات هي وانتم عزلوا اللي عجبكم واللي بان لكم اللي هو كتقبلوه. اولا كناخذوا هذا السمسم. هانتوما السمسم راه غني عن التعريف، راه كيغلظ وكيفتح الشهيه وفيه بزاف الفيتامينات. هاد السمسم كناخذوا منه كاس ديال العنبه، كناخذوا كاس ديال العنبه كنقيه ونغسلوه ونشفوه ونحمروه، وكناخذوا النص ديالو. يعني الا خدينا كاس ديال العنبه ديال السمسم كناخذوا النص ديالو، نص الكاس ديال زريعه الكتان. ها هي زريعه الكتان راه معروفه حتى هي غنيه عن التعريف. هادو هما اللي غناخذوهم، هاد الجوج هما اللي غناخذوهم. هادي غنحمرو غنغسلوها ونحمروها ونطحنوها. هذا لا، غير نقيوه ونخليوه ما نصهدوه ما والو، حيت هو الا حمرتيه تيطلق شي حاجه ما السموم ديالو ماشي مزيانه، اما خصو يبقى بحال هكايا. غير تنقيه وتقاديه وطحنيه. هذا غير نص كاس ديال طحنيه، تنقيه بحال هكاك ما تحمريه ما والو، عاد تنقيه تحيدي منه شي احجار وشي زياده وطحنيه. هذا لا، غسليه ونقيه وحمريه وطحنيه. تيطحنوا هادو بجوجهم وتخلطيهم. من تخلطيهم تخليهم في واحد القريعه، جمعيهم وخليهم في واحد القريعه عندك ديال الزجاج، يعني مسدوده نقيه من داكشي. اش كديري بنيتي؟ طريقه الاستعمال كتستعملي مع هاد الحليب نيدو، هادو كامل دسم. انا نيدو ولا اي حتى حليب مجفف كامل دسم،
كيكون فيه دسم. ولا كان عندك شي حليب كتعرفيه من غير هذا ما كنديرش اشهار، هذا هو اللي كيبان لي انه كامل الدسم، ومن غيره انه فيه الكالسيوم، فيه الحديد، فيه الفيتامينات، يعني مزيان كيعطيو الاطفال، راه مزيان تيقوي العظام. كتاخدي منه واحد الكاس ديال العنبه، وكتكوني ديري فيه عمريه ماء، وديري فيه هاد عاشق، يعني معلقه كبيره ديال هاد الحليب المجفف، ديري في هذاك الكاس ديال العنبه. هانتوما الحليب المجفف كيكون بحال هكا، تشري بحال هكا البنيه ولا اللي بغات تسمن، تشري حتى داك البواط الكبير ديال كيلو ولا ديال 2 كيلو، يتقام على ارخص من هاد الساشيات. هاد الساشي كدير 6 دراهم، فيها 3 المعالق، ما فيهاش بزاف، فيها 3 ولا 4 المعالق. المهم غادي تاخدي معلقه كبيره وديريها في كاس تاع الماء، وتخلطيها مزيان في كاس تاع الماء. هاد المعلقه ديال الحليب تخلطيها مزيان، وتاخديها وديريها في واحد الكاسرونه، وتخليها دير واحد الغليان. مي تما جايه الغليان كتزيدي معاها 2 معالق ديال هاد الحبوب اللي هي طحنتيها بجوجهم، يعني مخلطيهم، كتهزي واحد المعلقه ولا 2 حسب اللي خدت لك داك الكاس ديال الحليب اللي هو غليتيه. مي تغليه كيف غادي يبدا يغلى، طفي عليه ولا نقصي عليه، وديري هاد يدوروا شويه بحال كتحركيه، وديري بحال شي حاجه اللي هي بحال السيريلاك، كيولي بحال السيريلاك. راكم عارفين السيريلاك الدراري الصغار اللي كيديروا، كديري ديك المعلقه اللي غادي تعقد لك شويه هذاك الحليب، وتحطيه ترجعيه في واحد الكاس وتشربيه. امتى تشربيه ان شاء الله من الصباح قبل الاكل، قبل الاكل ديال الغداء تشربي كاس، ومن قبل العشاء يعني ملي تعشي تشربي كاس، يعني تشربي واحد مني تفطري، يعني مني تفطري الصباح تشربي واحد، ومني تعشي تشربي واحد تنعسي عليه يوميا، يعني 2 كيسان عندك في النهار بهذا المخلطين، وغادي ان شاء الله يجيب لك النتيجه. ولكن تساعدي راسك بالاكل، يعني كولي ملي بانت لك كوليها، يعني كولي الاكل، ما تغفليش على الماكله. كاينه الوصفه الثانيه بنياتي، تابعوا معايا، غندير لكم الوصفه الثانيه حتى هي باش تعرفوا اي حاجه اللي عجبتكم ديروها. الوصفه الثانيه بنياتي، غادي تاخذوا هذيك الاولى صافي، هذه هي الاولى رقم 1 قبل ما نطول عليكم. هذه الوصفه الثانيه، هذا الحب الرشاد، ها هو الحب الرشاد اللي كيقولوا حب الرشاد عند الدول العربيه، اولا حبه الفتاء، ولا كيقولوا الفتاء بحال هكايا، النفاء، والله ما عرفتش انا سميتها، ما تبحثوا عليها نتوما عرفوا اشنو هي حب الرشاد باللغه العربيه عند العرب اللي كانوا كيتفرجوا فينا. ونحتاجوا الحليب المجفف، يعني النيدو، هادو هما اللي كنحتاجو، 2 مكونات صافي. هادو راه الناس غلاضوا عليها ولاو بخير على خير. اشنو الطريقه بنياتي؟ كتاخذوا هذه كتنقيوها وتصاوبوها وتحطوها في واحد القراع عندكم تكون موجوده. مع الصباح كتصبحي الصباح قبل ما تفطري، يعني قبل ما تفطري تشدي هذا الكاس كما قلت لكم ديال العاشق ديال المجفف، ديروا في كاس تاع الحليب، تخلطوه مزيان، وتكبوا في واحد الكاسرونه وديروه يتغلى. ملي يبدا يتغلى غادي يبدا يغلى، زيدوا عليه معلقه كبيره ديال حب الرشاد، وبداو تحركوا حتى داك حب الرشاد كيطلق في داك الحليب، تيولي لازج صافي، وطفي عليه صافي. هذاك هو اللي غتشربيه، تخليه تيبرد، يعني حسب اللي غتشربيه. بغيتي تحليه، حليه بالسكر ولا حليه بالشوكولا ولا حليه باي، ولا ضروري تشربيه حلو. اي هادشي اللي كنقول لكم راه حتى الاول اللي قلت لكم، حليوه بالشوكولا، الا كان عندكم شوكولا نوتيلا ولا اي شوكولا، ولا السكر اللي بغيتو، ولا عسل الحر عندكم حتى هو تقدروا تحليو به. هذه حتى هو تقدروا تحليوه يعني بالسكر ولا بالنوتيلا. هذه الوصفه الثانيه بنياتي، عقلوا عليها، هذه غير معلقه ديال حب الرشاد ومعاها كاس الحليب ديال الحليب نيدو كامل الدسم، يعني راه ماشي سميتو، هذا راه معروف، هذا حب الرشاد، لونه حبيبات صغيرين لونهم احمر. هذه الوصفه الثانيه. غنوريكم الوصفه الثالثه ان شاء الله، تابعوا معايا. الوصفه الثالثه بنياتي هو هذه الحلبه. هذه الحلبه راه غنيه على التعريف، واكثريه البنيات والوليدات ما كيحملوهاش، لانها كتعطي واحد الرائحه خايبه في الجسم.
كتعطي بزاف ديال الرائحه الخايبه الناس ما كيبغيوهاش، هي اللي هي التسمين براحه، ماشي عا كتسمن وكتعطي واحد الصحه للانسان من داكشي، تيولي كيتغير الانسان الا كان هاد الحلبه. هاد الحلبه راها فعاله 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 الا بغيتو تغلظوا في ساعه. يعني هاد الحلبه كتشوفوا فيها غير بوحدها كتقضي الغرض. يعني الحلبه راه هي اللي كتغلظ وكدير اي حاجه كتصفي الدم، وحتى العيالات يعني النساء والبنات ما كيغلظوش غير هكاك عبثا. الغلظ كيجي في الكرش ولا كيجي في المناطق اللي ما بغيتيش، كيغلظوا من المناطق ديال الانوثه ديال البنات. يعني راك عارفين الانوثه فين كتكون ديال البنات هي اللي كيغلظوا هاد الحلبه. يعني الحلبه راها غنيه على التعريف وساهله. اش غنوريكم بنياتي؟ كتشدوا 2 معالق ديال الحلبه، ها هي 2 معالق، تنقيها وتغسليها وتشديها وديريها مع نص لتر ديال الماء طايب. تكوني طيبتي الماء مزيان ولا غليان. نص لتر ديال الماء ديري في واحد القاعه ولا حد القاعه تكون كبيره ولا ديك القاعده ديال العصير، تحطي فيها نص لتر ديال الماء غليان، وديري معاه 2 معالق ديال الحلبه، تغسليها وتلوحيها في داك وتخليهم يباتوا حتى 3 ايام. يطلق داك الماء مزيان في الحلبه. من يطلق الماء في الحلبه تولي كتشربي كاس ديال المحلول ديالو، كاس في الصباح، كاس في وسط النهار، كاس في الليل ملي تبغي تنعسي. هذا اش كدير بنياتي الحلبه؟ راه كتفتح الشهيه، راه كتولي تاكل اللي بقى بالك. واخا تكون انت ما شهيتك ما عندكش، الحلبه كتفتح الشهيه، كتخلي تولي خاطرك ما تاكلي. يعني تولي كما كنقولوا تاكلي الطلامط وتاكلي السدادر اللي حداك. يعني راها حلبه راها مجربه، ونسمعوا عليها البنات والوليدات راه ولاو بخير وعلى خير على هذه الحلبه. ثقوا بيا راه الحلبه هي المفيده من داك الشيء. اما هذوك الاخرين ما كيغلظوا مزيان ولكن ماشي بالسرعه بحال الحلبه. الحلبه واخا ريحتها ماشي تلهي، نتوما غتعرفوا كيفاش تلاكيو ديك الريحه. راه بزاف الناس داك الماء المحلول تقدري ديري فيه شويه النعناع، تقدري ديري فيه شويه فليو، تقدري ديري فيه بزاف الحاجه اللي كتكون منسمه وكتعطي ديك الرائحه اللي كتحيدها ديك الرائحه ديال الحلبه. سبحان الله العظيم، اي حاجه اللي كتكون فيها الرائحه كتكون مفيده، بحال الثومه والبصله والحلبه مفيدين سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم، ولكن فيهم الرائحه مجهده سبحان الله العظيم، هما كيبغيوش. وهذا هما الوصفات بنيتي 3 اللي عطيتكم، نتمنى يعجبوكم، ونتمنى بنيتي اللي يعجبوه يبارطاجيه مع الاصدقاء ومع العائله. وشكرا والسلام عليكم، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.